3-2، 3-2 مع الغصة متاع العاد. ريت كي قعدنا نقبلوا في اللعب شرصات، ريت كي قعدنا نقبلوا في اللعب كيفاش سجلوا علينا زوز اهداف من نفس الطريقة بالراس، مركوا علينا بزوز بونتوات بالراس. دحمان يتفرج و défenseur ات تتفرج، attaquant كيف اوسيمان مخلينه وحده. كان لعبنا بتكتيك واضح اللي لعبنا به ضد اوغندا بال4-3-3، رانا استغلينا نقطة ضعفهم في ال attaque وماركينا لهم من الاول. ريت كيفاش ال défense نتاعهم قدرنا نستغلوه بسهولة في الاخر، ولولا اذاعة الفرص رانا متعادلين. تو سامي ترابلسي بالرمضان يلعب في poste اول مرة يلعب فيها في حياته، بالرمضان يلعب وتونكتي على البنك، بالرمضان يلعب والياس سعد على البنك. اللي الماتش اللي فات الياس سعد قدم اداء جيد. ما فهمتوش نسيم ترابلشي باش يخمم. بونتو ثالث جاي من contre-attaque، نحن وقتها فقنا وحاولنا باش نلعبوا l'attaque، يخعملوا علينا contre-attaque وماركيو. من غير ما نحكيو على الفرص نتاع فرجيني سيسي وكل الفرصة نتاع المستوري اللي الكره بعدت عليه هو ودخل فيها الشبكة، واول واحد يتحمل الغلطة ذي هو سامي ترابلسي. ديما كيكا ديما نخليو رواحنا للماتش الاخراني. حتى عملنا ماتش مزيان الماتش الاولاني contre اوغندا، الناس الكل حتى اللي تونس باش تعمل ماتش كبير ضد نيجيريا واقل حاجة باش تخرج بتعادل، في الاخر خسر. هذه هي تونس، تونس نتاع العادة ما تبدلش، عمرها ما تبدل. كاو كالعادة نفس الكلمة، الجاي خير وان شاء الله نتعلموا من غلطنا، والسلام عليكم.